المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. طبعا مسألة الكسل هذا يعني لابد أن نحذر شبابنا منه، وأن نبدأ نحن نكون قدوة لهم. كسل من أخطر الأمور في حياة البشرية عموما وبالذات المسلمين. رسولنا صلى الله عليه وسلم يقول في دعائه: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل. أما أن يجلس الشاب ساعات دون عمل، يكون لديه الكسل ويهتم بمظهره وبشكله دون أن يكون لديه عمل وحركة ونشاط، هذا طبعا يؤثر على المستقبل ويؤثر على المجتمع فيما بعد. لكن حينما يرى الشاب والده أو أخاه أو أي إنسان ممن حوله، أو يرى أخيه طبعا على وضع متميز يتأثر به. كنا في الماضي، ولا بد أن الإخوة يدركون هذا، بعد صلاة الفجر يندر أن تجد أحد ينام بعد صلاة الفجر، كل الناس يتجهون إلى أعمالهم. نعم، ينامون في الليل ويقومون لقيام الليل في آخر الليل، ويذهبون للمسجد في وقت مبكر، يتعاملون مع أي مشكلة تواجههم. لكن أن يكون لدى الإنسان كسل وضعف في عمله حتى في المجال الدراسي، ينبغي على المدرسين أن يركزوا على استثمار طاقات الشباب وإبعاد الشاب عن الكسل.